تتزوج من القريبة لو من الغريبة؟ يا الاحسن. وشنو يفضلون الشباب؟ خليكم ويانا باستطلاع من صباحات بغداد الجميلة الساعة 3 العصر. طلال ابراهيمي وبس بالاحمر. هذا حب الجمهور، ما اقدر امنع الجمهور انه هو عمي والله ما قايل لي انا ولا قايل ولا اي شيء، بس هسه اعطيك 25 انتظر. انقى شيء اللي هو زواج القرايب. السبب ليش؟ اول شيء تبقى قال وقيل. النسوان حجت فلانه قالت فلانه. سألنا انا اخوك هسه الحمد لله والشكر ان شاء الله مرتين ان شاء الله عن قريب. انت متزوج ولا؟ متزوج. متزوج غريبة؟ اي غريبة. وياي. احسن مو احسن؟ اي احسن. تنصح الشباب انه يتزوجون؟ اي اكيد، استقرار الزواج. والله؟ والله. خيول. ها؟ خيول السالفة. لا عديت كذبون انا. وهي غير كاميرا. انت مع الزواج من الاقرباء ام لا؟ وشنو السبب؟ لا مو من الاقرباء. خاب تصير وراثه مال خشم وراثه. ابد ابد ماكو اي سبب. بدون اي سبب؟ اي سبب، هي قسمته رهمت وخلاص. مع الزواج من الاقارب لو لا؟ شوية هيك وهيك. شو احسك متردد، يمكن ماخذ قريبه فمتردد. لا غريبة. اي والله. لا عاد تتزوج واحدة قريبه دير بالك. انت مع الزواج من الاقرباء لو لا؟ شلون؟ انت مع الزواج من الاقرباء لو لا؟ ايه. slow motion. مرتاح حتى لو مبين عليك متعوب؟ انت مع الزواج من الاقارب لو لا؟ لا لو مو هي ما بعد ماكو. الا هي. انت تحب دراما وكذا وهيك يلا تتزوج. الا اخذك وغصبا على اهلك. احتاجتك ضوء مر بي خطار. احتاجتك ضوء مر بي خطار. شو وقت اكتشفت هاي الموهبة مالتك؟ موهبة عندي، شو تريد اغني لك؟ يعني حافظ شيء الاليسه؟ اليسا لا ما حافظ. محمد عبده؟ محمد عبده ما حافظ. شنو الحاتم العراقي حافظ؟ انا اندلهم ذول حاتم تعرف حاتم؟ اشوفك وين يا مهاجر، قل لي باي بلد صاير. ما عندنا شيء اليوم ولا هي ازمة وتعدي. تشرب مي تعبت. طارش رحيت للبصره. انت شنو يا اما مهاجر يا اما بصره. لاقتني وحده سمرة، هاي النجف هاي الكوت. شكرا جزيلا ممنون. شكرا حبيبي. انتقلت انا للمرحلة الثانية. يا ويلي يا ويلي، مو هواي صار. فتحت يا الغالي عين الشوف. الله. يا ويلي يا ويلي يا ويلي. شكرا جزيلا ممنون. بس اتمنى تعرف الفرق بين محبة الجمهور لي ومحبه الجمهور لك. هذا الصدق عمي طلع هذا. هاي الورده من حبيبتك؟ لا مو عندي. اشتريتها انت مو؟ لا عندي انا ابيع ورد. انت تبيع ورد؟ ايه ورد يبيع ورد. شكرا جزيلا قلبي ممنون ممنون حبيبي. الى هنا وصلنا الى نهاية الاستطلاع، تقبلوا تحياتي انا على الابراهيمي من قلبي ميشيغان، فرانكفورت، شارع المتنبي، ولاية بطيخ، على 1001 وبس. اشترك هسه.